سورة النصر مدنية. سورة النصر مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء إذا جاء إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله والفتح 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 والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون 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 في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا في دين الله أفواجا في دين الله أفواجا. فسبح بحمده فسبح بحمده فسبح بحمده فسبح بحمده ربك ربك واستغفره واستغفر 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 إنه إنه كان كان توابا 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 إنه كان توابا إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنه كان توابا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.